من بين ثنايا العصور جئناكم بأحلى السطور، حكايات لكم نرويها وبعبق التاريخ نمليها، درر من تراث عتيد حملناها لكرام القوم قدمناها. حكايات شعبية، لا تنسى الاشتراك ليصلك كل جديد. أهلا وسهلا ومرحبا بكم أصدقائي الأعزاء في حكاية جديدة من حكايات شعبية. حكايتنا اليوم حكاية فريدة عجيبة غريبة، أتمنى أن تنال إعجابكم أصدقائي الأعزاء. حكايتنا اليوم بعنوان الأميرة وابن الوزير اليتيم. يحكى أنه في قديم الزمان عاش أحد الملوك. لم يكن ملكا هذا من الملوك المحظوظين، لأنه لم يرزق بذرية من نسله. وفي يوم من الأيام جلس الملك حزينا يفكر في حاله، عندما دخل عليه كبير الوزراء وسأله قائلا: ملكنا المعظم الممجد، لماذا أرى الحزن طاغيا على وجهك؟ أنت تملك من الثروة ما لا يملكها أحد على الأرض، فما الداعي للحزن إذن؟ أجاب الملك على سؤال كبير الوزراء وقال: قد تكون مصيبتنا فيما قلت، لكن هذا الملك وتلك الثروة الكبيرة التي بحوزتي لا يعوضان عن الذرية التي حرمت منها، وسوف أموت مقهورا حزينا لأنني لم أنجب بعد. تنهد الوزير تنهيدة حسرة وهو يواسي الملك. ذكره أنه أيضا يعيش بلا أولاد، وأنه أيضا بلا ذرية على الأرض. جلس الاثنان يتجرعان الحزن والمرارة على حالهما، ثم قررا معا أن يرتحلا ويطوفا بالبلاد حتى يسريا عن نفسيهما. صار الملك ووزيره طويلا مضت عليهما أيام وليال وهم يقطعان الطرق والوديان. وفي أحد الأيام وصلا إلى حديقة رائعة الجمال يحيط بها سور ويتلوى كالثعبان. دارا حول الحديقة محاذيين للسور وهما يبحثان عن باب للدخول إليها فلم يجدا. وفي الحديقة تفتحت شتى أنواع الزهور، فاءت روائحها الزكية، وسمع تغريد البلابل والعصافير تزقزق فوق أغصان الأشجار. وفوق العشب الأخضر الكثيف فرشت أبسطة ناعمة الوبر كالحرير، وتناثرت عليها الوسائد المخملية الطرية. كان لهذه الحديقة مفعول السحر في إزالة الهموم والكروب من أي شخص، فإذا دخلها إنسان يحمل أطراح الدنيا وأغلق عينيه بداخلها ينسى على الفور أحزانه مهما كبرت. أخيرا عثر الملك ووزيره على مدخل غريب الشكل يفضي إلى الحديقة. دلفا من خلاله وجلس على بساط مفروش أسفل إحدى الأشجار. فجأة ظهر أمامهما كهل ذو لحية بيضاء طويلة يرتدي رداء أبيض فضفاضا. اقترب الكهل منهما وسأل: مرحبا بكما يا أبنائي، ماذا تفعلان هنا؟ وقف الملك والوزير وانحنيا للرجل العجوز في احترام وتبجيل. بعد ذلك تبادل النظرات، استجمع أفكارهما وشرعا يحكيان للكهل عن أحوالهما، وكيف أنهما يعيشان بلا ذرية أو أطفال، وأنهما قد زهدا في متع الدنيا ومباهجها وارتحلا يطوفان البلاد. استمع الكهل لما قاله الملك ووزيره. بعد ذلك أخرج من جيبه رداءه وتفاحتين حمراوين،
وأعطى واحدة لكل منهما وهو يقول: خذوا يا أولادي هاتين التفاحتين، كل واحد منكم يذهب بتفاحته إلى زوجته المحبوبة ويقتسمها معها، وعندئذ سوف تنجبان. ارحلا الآن وعودا إلى دياركما. تذكرا أن تعيشا بشرف، واهتما برعيتكما، واحكما بين الناس بالحكمة والعدل، ولا تظلما شعبكما. وهناك شيء آخر ينبغي عليكما ألا تنسياه: من فيكما ينجب ولدا يسميه طاهر، ومن ينجب بنتا يسميها زهرة. لا تفرقا بينهما في الصغر حتى يكبرا معا، فزوجوهما. تذكرا ما قلت ولا تنسياه. رحل الرجل الكهل تاركا الملك والوزير يتبادلان نظرات الدهشة ويفكران فيما جرى لهما، حتى قررا في النهاية: فلتجري الأمور مثل ما قال الكهل. عاد الملك ووزيره إلى ديارهما بالمملكة، وفعل كل منهما بالحرف الواحد مثل ما قال لهما الكهل. مضت الأيام يوما بعد يوم، تلاحقت الشهور شهرا بعد شهر. كان الملك ووزيره يكادا أن يحلقا في الفضاء من السعادة، وهما ينتظران ظهور أول وليد لكل منهما. وحتى لا يشعرا بالوقت المتبقي ويتجنبا معاناة الانتظار، خرجا معا إلى الصيد. بعد مرور 3 أيام بالتمام والكمال، وضعت زوجة الوزير ولدا، كما وضعت زوجة الملك بنتا. أرسلوا رسولا إلى الملك ليخبره بالنبأ السعيد. عندما أدرك الرسول الملك قال له: أبشر أبشر يا ملك الملوك العظيم، ومر لي بالمنح والعطايا، فقد رزقتم بطفلة وضعتها زوجتكم اليوم. ثم التفت الرسول إلى الوزير وقال مهللا: ومنك أيضا أنتظر هديتي أيها الوزير، فقد وضعت زوجتكم اليوم ولدا بهي الطلعة. تملك الغيظ من الملك وامتلأ قلبه بالحسد، فقد كان دائما يتمنى أن ينجب ولدا. خرج عن طوره وهو في حالة من الحنق والهياج، ألقى إلى الرسول بمنديل أبيض وصرخ فيه قائلا: اقتل هذه البنت واغمس هذا المنديل في دمها وأحضره لي. أما الوزير فقد كاد أن يطير من السعادة والفرح. لم يكن يشعر بالأرض تحت قدميه وهو يركض عائدا بفرسه إلى بيته. قبل أن يصل الوزير إلى داره، تعثر جواده في صخرة على الطريق. وقع الوزير من على فرسه واصطدمت رأسه بحجر حتى شجت ومات قبل أن يرى وليده الصغير. مرت الأيام مريرة حزينة على زوجة الوزير المكلومة. أطبقت عينيها على دموعها وطوت أحزانها في قلبها، ومضت في تربية ابنها اليتيم الذي لم يرى والده. مضت الأيام يوما بعد يوم، وتوالت الشهور والسنون. كبر المولود وأصبح يركض ويلهو في الطرقات. وفي يوم من الأيام رآه الملك، فسأل وزيره الجديد قائلا: من هذا الولد الصغير؟ انحنى الوزير احتراما وأجاب قائلا: أيها الملك العظيم، إن هذا الولد هو ابن وزيركم السابق الراحل، واسمه طاهر، ولو كانت ابنتكم على قيد الحياة لكانت في مثل عمره الآن. سمع الملك كلمات الوزير الذي نفذت إلى قلبه وأثارت شجونه، فضرب جبهته بقبضة يده وهو يهتف: يا لي من بائس تعيس، لقد أمرت بقتل ابنتي، لماذا؟ صرخ الملك وهو يبكي ويندب حظه. صمت الوزير ولم يقل شيئا للملك. وفي هذا اليوم ذهب مسرعا إلى جناح الحريم في قصر الملك. نادى على إحدى الجواري وسألها: أنت هناك، هيا خبريني، ما الذي جرى لابنة الملك؟ سوف أحكي لكم لكن لا تبلغوا الملك، أجابت الجارية. إن ابنته تعيش بصحة وعافية، وقد كبرت وأصبحت صبية مليحة. هرول الوزير إلى ملكه وقال: أيها الملك المبجل، أرجو أن تتسع رحمتك لعبدك المطيع، وأنا أزف لكم نبأ سعيدا.
تكلم يا وزير، رد الملك. لا تحزن يا مليكي وألق بهمومك جانبا، فإن ابنتكم ما زالت على قيد الحياة. ابتهج الملك وقفز سعيدا وأمر قائلا: أحضروها إلي على الفور، أريد أن أراها. أحضروا الفتاة إلى الملك، ما إن رآها حتى احتضنها وصار يتملى في وجهها ويداعبها بسعادة. وبعد ذلك أمر الملك أن تقام الاحتفالات بالبلاد ل40 يوما وليلة. في هذا الوقت نفسه أصبح طاهر صبيا يافعا، لم يكن يقدر صفوه أو يشغل باله أي شيء. وفي أحد الأيام كان طاهر يلهو في فناء الدار يلقي بالحصى في الهواء، عندما أصابت إحداها عجوزا تجلس بالقرب من الفناء. صرخت العجوز وغضبت قائلة: ما هذا الذي تفعله يا ولد يا طاهر؟ بدلا من هذا العبث واللهو غير المفيد، اذهب أيها اليتيم والعب مع خطيبتك الموعودة زهرة. هرول طاهر إلى العجوز وصار يجذبها من يدها ويقول: ما معنى هذا الكلام الذي تقولينه يا جدتي؟ من تكون هذه الفتاة زهرة التي تتكلمين عنها؟ اترك يدي يا ولد، أنا أقول لك اتركها فأنت تؤلمني. حسنا، لكن احكي لي حكاية تلك الفتاة، أرجوك يا جدتي الحبيبة، احكيها لي. وقف طاهر أمام العجوز يتوسل إليها. لن أقول لك شيئا، اذهب إلى أمك ودعها تحكي لك الحكاية كلها. وكان هذا ما فعله طاهر. من تكون خطيبتي يا أمي؟ أخبريني بالحقيقة. ولو أني كنت أفضل تكتم ذلك الأمر عنك، ولم يكن هناك داع لأن تعرف عنه شيئا، لكن بما أنك قد عرفت فسوف أقص عليك كل ما جرى. وحكت الأم لطاهر كيف أن أباه والملك حرما طويلا من نعمة الإنجاب، وكيف أنهما اتفقا بعد ذلك على المصاهرة. كما حكت الأم لطاهر عن والده المسكين الذي وقع من فوق حصانه ومات يوم مولد ابنه. لم يمهله القدر لرؤيته، ثم أردفت قائلة: والآن يا بني لن تصبح زهرة من نصيبك بأي حال من الأحوال بعد أن أصبحت يتيما معدما. حسنا يا أمي، هذا كل ما كنت أريد أن أعرفه منك. ومنذ هذا اليوم أصبح طاهر يلهو ويلعب دائما مع زهرة. مرت الأيام والشهور والسنون، كبر طاهر وكبرت زهرة. بدأ الاثنان يتلقيان الدروس والعلوم عند المعلم نفسه، لكن طاهر لم يلتفت إلى الدرس والمعلم، بل كان طوال الوقت يثرثر ويتحدث مع زهرة. ذهب المعلم إلى الملك يشكو له وقال: أيها الملك المعظم، إن طاهر يعيقني ويعطلني عن تعليم ابنتكم زهرة. غضب الملك وقال ثائرا: فلتقيموا سورا يفصل بينهما على الفور. نفذ المعلم أمر الملك وأقام السور، لكن طاهرا في اليوم نفسه ثقب ثقبا كبيرا في حائط السور وصار يتحدث مع زهرة من خلال الثقب. أصبح طاهر وزهرة لا يستطيعان العيش ولو ليوم واحد إلا معا، فقد كبرا وتوهجت شعلة الحب في قلبيهما. عندما علم الملك عن هذا الحب اشتد غيظه ونادى على كبير الصناع وأمره قائلا: أريدك أن تصنع لي على وجه السرعة صندوقا خشبيا، ضعوا فيه طاهرا وألقوا بالصندوق في النهر يحمله بعيدا عنا. علمت زهرة بأمر الملك، فجمعت ذهبها وحليها الثمينة وهرولت إلى كبير الصناع تتوسل وترجوه باكية بدموع حارة: أرجوك تقبل مني هذا الذهب، وإن لم يكفي سوف أحضر لك المزيد، لكن اجعل الصندوق متينا محكما حتى لا يتسرب الماء إليه، اصنعه واسعا حتى يستطيع اليتيم المسكين أن يتنفس الهواء وهو بداخله، وامنحه فرصة للحياة. رق قلب كبير الصناع لزهرة ولدموعها المنهمرة، صار يهدئ من روعها ويطمئنها. سوف أصنع الصندوق
أفضل وأمتن مما تطلبين، وإن لم يعجبك تستردين ذهبك ثانية. أخذ النجارون يعملون بهمة في صناعة الصندوق. عندما انتهوا منه أبلغوا الملك أن الصندوق أصبح جاهزا. أخفت زهرة وجهها خلف برقع وذهبت تعاين الصندوق، وبالفعل كان الصندوق أفضل بكثير مما طلبت. في اليوم التالي أرسل الملك المنادين والصياح إلى القرى والنجوع لينادوا على الخلق والناس. خرج الأهالي وتجمعوا في الميادين. طلع الملك من قصره وأعلن: لقد حكمنا على طاهر بالموت، واليوم سوف يضعونه في صندوق ويلقون به في النهر يحمله إلى مصيره المحتوم. أشفق الناس على مصير المسكين طاهر، لكن أحدا منهم لم يجرؤ على أن يعترض أو يحتج على قرار الملك. اكتفوا بمصمصة الشفاه ولم يحرك أحد ساكنا. لقد خاف الجميع بطش الملك القاسي. هرول الجميع إلى شاطئ النهر، الرجال والنساء والشيوخ والأطفال. وصلت أم طاهر والأسى يعتصرها. ارتمت فوق رمال الشاطئ وصارت تولول وتلطم من الحزن. هاج الناس وماجوا وصاروا يتصايحون في غضب: فلتسقط دموع الأم كالمطر فوق رأس الملك. لم يحكم على أحد بالموت من قبل لأنه أحب فتاة. لن نغفر للملك مثل تلك القسوة والظلم. وهنا هتف المنادي أن الحراس يسوقون طاهرا إلى النهر. هدأت أصوات الناس وسكن الضجيج. صاروا يفسحون الطريق للشاب الصغير. فقط كانت الأم المسكينة تصرخ وتنادي متوسلة: أرجوكم اسمحوا لي أن أراه للمرة الأخيرة، أتوسل إليكم. استجابوا لتوسلات الأم وساقوا إليها طاهر وهو مكبل بالحبال. ضمت الأم طاهرا بقوة إلى صدرها، احتضنت ركبتيه برأسها وهي تتهاوى على الأرض. شهقت وهي تفارق الدنيا ميتة من الحزن على ابنها. ارتفعت في الهواء أصوات الصراخ والبكاء على الأم. أمسك الحراس بطاهر وألقوا به في الصندوق، لكن طاهرا هتف ينادي زهرة ويقول: إن كتبت لي الحياة فسوف أظل أحبك إلى الأبد، وإن مت فسوف أظل أحبك. استطاعت زهرة بصعوبة أن تجيب عليها بكلمات قليلة: وأنا لن أنساك أبد الدهر يا طاهر. وهنا أغلق الحراس الصندوق بالغطاء. ألقوا به إلى قلب النهر. طاف الصندوق طويلا على صفحة النهر وبداخله طاهر. تعاقبت الليالي والأيام حتى رسى الصندوق أخيرا على شاطئ مدينة الروم. كان ملك الروم له ابنتان جميلتان، وفي هذا اليوم ذهبت البنتان إلى الشاطئ للتريض بصحبة الوصيفات والخدم. عندما لمحت الصندوق عائما فوق الماء، اقترب الصندوق من الشاطئ، فاندفعت ابنة الملك الكبرى إلى الماء. حاولت أن تربط الصندوق بضفائرها وتسحبه إلى الشاطئ، لكنها لم تنجح. وقفزت في الماء ابنة الملك الصغرى وربطت الصندوق بضفائرها الطويلة حتى نجحت في سحبه إلى البر. صارت الشقيقتان تتنازعان وتتخاصمان على أحقية الصندوق وما به لهما. طال النزاع بينهما حتى اتفقتا على أن يقتسم الصندوق مناصفة. الشقيقة الكبرى تأخذ الصندوق الخارجي، والصغرى تأخذ الموجود بداخل الصندوق. فتحت الشقيقتان الصندوق، رأيتا أمامهما شابا بديع الجمال، حتى إن بريق جماله الأخاذ كان يغطي على بريق الشمس نفسها. يلامس كتفيه شعره المجعد الأسود الفاحم، حاجباه مثل سهمان رفيعان فوق الجفون، وعيناه تتوهجان كشعلة من النار. ومثل هذا الفتى الجميل تتبارى لخطفه بنات أكبر الملوك. ما إن رأته الفتاتان حتى صارتا تتنازعان من جديد: أنا التي سأخذه لنفسي، لا بل أنا. حتى قالت الأخت الصغرى: لا
بما أنه موجود داخل الصندوق فهو بالتأكيد لي ولن أعطيه لأحد. في هذا الوقت وصل الخدم إلى بلاط الملك وصاروا يقصون عليه. أيها الملك العظيم، لقد عثرت ابنتاك على صندوق بالنهر، ووجدا بالصندوق شابا لا يوجد لبهائه مثيل في العالم. ابنتكم الصغرى تريد أن تأخذه زوجا لها، وأفضل منه صهرا لكم أن تجدوا بين الناس يا مولاي. أجزل الملك العطاء لخدمه المخلصين مكافأة لهم على الأخبار الطيبة. جمع الوزراء وهرع معهم إلى شاطئ النهر يستطلع الأمر. نظر الملك إلى الشاب فوجده أروع مما وصفه الخدم له. اتخذ الملك طاهرا كابن له من لحمه ودمه، وسرعان ما زوجه بابنته الصغرى. وبهذه المناسبة السعيدة أقيمت الأفراح والاحتفالات في أرجاء البلاد ل40 يوما و40 ليلة. كانت ابنة الملك باهرة الحسن والجمال، وفاق حسنها جمال زهرة، لكن طاهر ظل متذكرا ووفيا للوعد الذي منحه لمحبوبته البعيدة، فلم يرغب حتى بالنظر إلى جمال ابنة الملك، ولم ينطق لها بكلمة واحدة. صارت الأميرة المسكينة تبكي كل مساء، وطافت بذهنها أفكار مريرة. لماذا لا يبادلني الحب؟ لماذا لم يقل لي كلمة واحدة حتى الآن؟ وجربت الفتاة فسألت طاهر، لكنه لم ينطق بأي جواب. وهكذا مرت 40 ليلة، وفي الليلة الواحدة بعد 40 نطق طاهر وقال لابنة الملك: أبلغي والدك برغبتي في الذهاب إلى شاطئ النهر. كادت الأميرة أن تطير من السعادة، ركضت مسرعة إلى الملك وقالت: أبشر يا والد الملك، لقد نطق طاهر وتكلم، إنه يريد الذهاب إلى شاطئ النهر والجلوس هناك. ابتهج الملك وسر بعد أن سمع الأخبار الطيبة. قرر أن يقيم احتفالا كبيرا على شاطئ النهر، وذهب الكثير من الناس للمرح واللهو هناك. وأعلى الشاطئ فردت الأبسطة الوثيرة والمأكولات النادرة لأجل عيون طاهر. سرعان ما وصل طاهر كان الحزن باديا على وجهه، وشفتاه مطبقتان على فم لا يبتسم. أعلن الملك ذلك بين الحضور وقال: أول من يسمع منكم ضحكة يطلقها صهري سوف أكافئه ذهبا يغطيه من رأسه إلى أخمص قدميه. لكن طاهرا ظل جالسا في صمت ينظر بحزن إلى مياه النهر. ولنتركه جالسا في مكانه لنستمع إلى ما جرى من أمر زهرة. كان الوجد والشوق إلى طاهر يتملك زهرة ليل نهار. بعد ذلك قام والدها القاسي بتزويجها من ابن أحد الملوك. خيم الحزن والسواد على حياتها تماما. مضت الأيام تتوالى يوما بعد يوم، وفي واحد من الأيام رأت زهرة حلما في منامها. رأت زهرة نفسها تتجول مع طاهر في حديقة رائعة الجمال. صارت زهرة تبكي بحرقة ومرارة. استيقظت من نومها ثم فكرت والألم يعتصر قلبها. ربما يكون حبيبي ما زال على قيد الحياة، لو أن أحدا يحمل لي ولو خبرا صغيرا عنه. في اليوم التالي أحضرت زهرة حقيبة مملوءة بالذهب. ذهبت بها إلى قصر الباشا زعيم القوافل. أعطت زهرة للباشا الحقيبة وصارت ترجوه وتتوسل إليه: أنت تسافر إلى مختلف أرجاء الدنيا وتقابل شتى صنوف الناس. اعثر لي على طاهر، أحضر لي ولو خبرا صغيرا عنه، أو مجرد أن تعرف لي إن كان حيا يرزق أم لا. حسنا، وافق الباشا زعيم القوافل، وسرعان ما جهز قافلة حملها بالزاد ورحل مسافرا. طالت أسفار الباشا وعبر العديد من المدائن والقرى، بحث فيها جميعا عن طاهر فلم يعثر له على ذكر أو أثر. وفي أحد الأيام وصل الباشا إلى النهر. نظر فرأى شابا رائع الحسن يجلس على أعلى الشاطئ، ومن حوله الناس يمرحون
ويلهون. لأقوم بالغناء لبعض الوقت، فقد يكون طاهر هنا على هذا الشاطئ. فكر الباشا وبدأ في الغناء: أنا الباشا رحالة الزمان، أطوف أسافر لكل مكان، كي أعثر على طاهر جان، اظهر وبان يا طاهر جان. سمع طاهر اسمه يتردد في غناء الباشا، فابتسم وأجاب عليه بالغناء: أيها الباشا الوقور، قلبي يسمعك بحبور، تريد أن تعثر على طاهر؟ انظر إلي فأنا لك ظاهر. حينئذ أراد الباشا التأكد من أن الشاب هو طاهر المقصود وليس طاهر غيره، فصار يغني ثانية: إن الأسماء في الدنيا كثيرة، لو تسمعها تصاب بالحيرة، لكن قلب زهرة الولهان لا يعرف سوى طاهر جان. ما إن نطق الباشا باسم زهرة في غنائه حتى انتفض طاهر في مكانه، قفز إلى الباشا يحتضن رقبة الجمل بيديه، أصبح يتوسل إليه والدموع تنهمر من عينيه: خذني معك إلى زهرة كي أملي عيني من وجهها ولو مرة واحدة. لقد زوجوا زهرة لأحد أبناء الملوك. قال الباشا مجيبا على طاهر: ولا يوجد الآن مبرر لديك كي تنظر إليها، وقد مضى عليك هنا وقت طويل، ولا بد أنك قد تزوجت، فما الداعي لأن ترحل من هنا؟ من الأفضل لك أن تبقى هنا، وما جئت إلا كي أعرف إن كنت حيا أو ميتا. لقد زوجوني هنا من ابنة الملك، قال طاهر، وقد مرت 40 ليلة بعد الزفاف، ولكني لم أنطق بكلمة واحدة للعروس، ولم أنظر إليها أبدا. خذني معك أرجوك إلى زهرة. تراجع الباشا عن رفضه وقال: حسنا أيها الفتى، إني موافق، لكن قبل رحيلك عليك أن تذهب وتودع زوجتك، فقد تزوجتك عن حب، وليس هناك داع لأن تغضبها. ذهب طاهر إلى القصر، دخل حجرة الأميرة، وقف عند عتبتها يقدم قدما ويؤخر الأخرى، وقال: يا ابنة الملك، إني شاكر لك على كل ما فعلته معي، لكن اليوم سمعت أخبارا عن زهرة وسوف أسافر إليها الآن. أجابت عليه الأميرة بسؤال وقالت: ألم يحملك النهر يا طاهر هدية لي؟ هل من المعقول أن زهرة البعيدة أجمل مني لهذه الدرجة؟ نعم، لقد حملني النهر إليك أيتها الأميرة، وإنك لآية في الحسن والجمال، لكن قلبي لا يرى أحدا سوى زهرة البعيدة. قال طاهر كلماته تلك وانحنى للأميرة وانطلق خارجا من القصر. رحل طاهر مسرعا مع الباشا فوق الجمال في طريقه إلى زهرة. صار طويلا وعبر بلدانا وقرى كثيرة حتى وصل إلى مفترق 3 طرق وتوقف عنده. كان هناك أمامهما حجر كبير منقوش عليه كتابة تقول: الطريق الأيمن بلا عودة، والطريق الأيسر بلا نهاية، أما الطريق الأوسط فهو أخطر الطرق. أخذ الباشا يفكر في حيرة أي الطرق يختار منهم. فلنذهب عبر الطريق الأوسط، قال طاهر، إن كان أخطرهم إلا أنه أقصرهم مسافة وسوف يوصلنا أسرع إلى زهرة. صار بالفعل عبر الطريق الأوسط، وسرعان ما ظهرت لهما على الطريق إحدى المدن. كان سكان تلك المدينة يبحثون عن 2 من المجرمين الفارين حديثا من حراسهما. ما إن رأى الناس طاهر وباشا حتى ظنوا أنهما المجرمان الهاربان، فقبضوا عليهما وكبلوهما بالأغلال، ثم ألقوا بهما في أحد الزنازين. في داخل سجنه كان طاهر يحلم بحبيبته زهرة ليل نهار، ويعتصره الشوق إليها، لكن كيف الوصول إليها وهو محاط بتلك الأسوار المتينة والأبواب الحديدية؟ فكر طاهر وفكر كثيرا: سوف أظل أغني وأغني حتى يسمعني كل الناس، وقد يتعرف علي أحد منهم ويطلقون سراحي. وصار طاهر يشدو مغنيا:
أسافر للحبيبة وأسأل القدر، أهتدي بالشمس ونور القمر، لا أعرف لماذا رموني هنا، وزهرة في انتظاري بالشوق والمنى. ظل طاهر يغني أغنيته هاته كل يوم وكل ليلة، حتى سمعها أحد التجار الذي كان زميلا لطاهر في الطفولة. كان يعلمه معلم طاهر نفسه، ويقرأ دروسه في كتاب واحد معه. انتفض التاجر في دهشة وهتف قائلا: إن هذا الشاب هو بالتأكيد طاهر، فليس في العالم أحد غيره يستطيع أن يتذكر زهرة ويبقى على حبها طوال هذه السنين. ذهب التاجر إلى حراس السجن وأعطاهم كمية من الذهب وقال: هيا أطلقوا سراح طاهر، فهو لم يذنب في شيء ولا يحيا إلا بحبه فقط. أطلق الحراس سراح طاهر والباشا من السجن. أعادوا إليهما الجمال، فشكر طاهر صديقه التاجر وودعه، ثم واصل مع الباشا طريقهما. سارا طويلا حتى طال الطريق، عبر وديانا وسهولا وجبال، وفي فجر أحد الأيام وصلا أخيرا إلى مدينتهما. بالقرب من قصر الباشا توقف طاهر فودع رفيقه وشكره كثير الشكر. انطلق بعد ذلك إلى قصر الملك. تسلل طاهر إلى حديقة القصر، صار يبحث عن زهرة. كانت زهرة في هذا الوقت مستغرقة في نوم عميق على بساط مخملي، ومن أجل أن يوقظها أخذ طاهر يغني بصوت خفيض: أنادي عليك فانظري إلي، أتيت إليك بقلب لدي يفيض بشوق ووجد كبير، فقومي أضمك يا حبي الأخير. سمعت زهرة الصوت الحبيب إلى روحها، دق قلبها دقات سريعة من الفرح. استيقظت تتلفت من حولها، قفزت زهرة من على البساط فوق رقبة طاهر تعانقه وهي تبكي وتضحك في الوقت نفسه. ظلا متعانقين وصارا معا في قلب الحديقة. تحدثا طويلا ولم يشبعا من الحديث. ظل كل منهما ينظر إلى وجه الآخر، لم يمل أحد منهما من النظر. وفي هذه الأثناء لم ينتبه إلى شقيقة زوج زهرة التي رأتهما على هذا الحال، فركضت مسرعة إلى أخيها وقالت: لقد وصل طاهر. هاج زوجها وهرع إلى الملك وهو ثائر وحكى له. أرسل الملك الحراس إلى الحديقة يبحثون عن طاهر. قبضوا عليه وألقوا به في جب عميق، حيث غاصت قدمه في الوحل والقاذورات، والماء الراكد يسيل على رأسه من أعلى الجب. في اليوم التالي اجتمع الملك مع وزرائه وحكمائه يتشاور معهم. أخذوا يفكرون فيما يفعلونه مع طاهر. قرروا أن يقطعوه إلى نصفين ويعلقوا أجزاء جسمه على بوابة المدينة. انطلق المنادون في الطرق والشوارع يدعون الناس لحضور الإعدام. هرع الكل إلى ساحة المدينة كما حضرت زهرة، وكان الجميع يرثون للفتى البائس وينددون بقسوة الملك. الذي جعله يعود إلى هنا؟ قال بعض الناس. الحب هو الذي أعاده إلى هنا، أجاب الآخرون. وهل يقتل الفتى المسكين لهذا السبب؟ عليك اللعنة أيها الملك الدموي، عليك اللعنة. أتى الحراس بطاهر إلى الساحة. شحذ الجلاد سيفه الحاد. أخذ الحضور يلعنون الملك الظالم، لكن أحدا لم يستطع أن يفعل شيئا. ظلت زهرة ترجو وتتوسل أبيها أن يرحم طاهرا، لكن قلبه المتحجر لم يلن أبدا. عندما رأت زهرة الجلاد يمسك بطاهر اسودت الدنيا في عينيها وتهاوت على الأرض مغشيا عليها. رفع الجلاد سيفه في الهواء وهوى به على طاهر فشقه نصفين. صرخ الناس والحضور، ترددت أصوات الغضب والتذمر وعبارات الاستهجان يطلقها الناس. اندفعت إلى الأمام امرأة عجوز وهتفت بصوت غاضب تقول للملك: إن عرشك أيها الملك الشرير غارق في الدم مثل السيف المغروس في الجسد، وإن كنت قد قتلت طاهرا
لكنك لن تقتل حبه أبدا. لن تشرق الشمس ثانية، ولن يسود العدل العالم ما دمت تحكم أيها الظالم القاسي. وفي هذا الوقت علق الجلاد على بوابة المدينة جسد طاهر الممزق. حينئذ رفعت زهرة رأسها وقالت بصوت يئن: سوف تسير الجمال وتتوقف عند حائط المدينة وتصرخ قائلة بأن لحم طاهر معلق يعرضه الملك الجزار للبيع، فمن يشتريه؟ لم يجرؤ الملك على أن يجيب عليها بشيء. بعد مقتل طاهر ارتدت زهرة السواد حزنا على محبوبها، غطت وجهها لمدة 40 يوما وليلة. وفي اليوم الواحد بعد 40 توسلت زهرة إلى والدها الملك أن يسمح لها بزيارة قبر طاهر. وافق الملك على طلبها، لكنه أمر الخدم والجواري أن يذهبوا معها حتى تعود. حينئذ أخذت زهرة عددا من اللآلئ الثمينة، وضعتها بمنديل معها، كما أخفت بملابسها خنجرا حادا وخرجت. ما إن غادرت زهرة القصر مع الجواري حتى أخذت تلقي بحبات اللؤلؤ واحدة بعد الأخرى على الطريق. لمح الخدم والجواري اللؤلؤ فانشغلوا بجمعه والتقاطه من الأرض. صارت زهرة تبتعد عنهم أكثر فأكثر حتى اختفوا عن ناظريها. أصبح قبر طاهر على بعد خطوات قليلة. ألقت زهرة ما بقي معها من حبات اللؤلؤ، ركضت نحو القبر تحتضنه، ثم طعنت نفسها بالخنجر في القلب. انتهى الخدم من جمع اللآلئ. ذهبوا إلى القبر ليجدوا زهرة ميتة عنده. بكى الجميع بحرقة ومرارة، ودفنوا زهرة بجوار قبر طاهر. عندما عرف زوجها بما جرى صرخ يقول غاضبا: ماذا؟ لا، إن زهرة سوف تظل على حبها لطاهر بعد موتها. أنا لن أسمح لهما بذلك. وقام وهو ثائر بقتل نفسه هو الآخر. إن شقيقي لم يرغب في أن يتركهما بمفردهما حتى بعد الممات، إذن ادفنوه بين طاهر وزهرة. قالت شقيقة زوج زهرة: ألم يكفيكم العذاب الذي عانوه في حياتهما؟ ألا تريدون منحهما الراحة بعد الموت؟ ارحموهما واتركوهما معا. قال الناس راجين متوسلين، لكن أحدا لم يسمعهم. ودفن الظالمون القساة زوج زهرة بين طاهر وبينها حتى يفرق بينهما في اللحد كما فرق بينهما في الحياة. نمت فوق قبر طاهر وردة حمراء، ارتفعت فوق قبر زهرة وردة بيضاء، وبينهما وقفت صبارة سوداء. استطالت الزهرتان من أمام الصبارة، وتشابكت فروعهما ومالت أوراقهما في عناق أبدي. وهكذا ظل الورد يتفتح إلى الأبد، مثله مثل الحب الأزلي الذي كان قد جمع بين طاهر وزهرة. من الغريب أن أعنف قصص الحب دائما تنتهي بالموت. إلى هنا أصدقائي نأتي على نهاية حكايتنا الليلة. أشكر لكم طيب المتابعة، وإلى اللقاء في حكاية جديدة من حكايات شعبية.